الكاريزما هي السحر اللي بيجذب الناس ليك من غير ما تقول ولا كلمة. مش بس شكل، مش بس لبس، مش بس طريقة كلام. الكاريزما مزيج من الثقة والحضور والطاقة اللي بتنقلها الناس اللي حواليك. طب السؤال اللي كله بيسأله، ازاي اكون عندي كاريزما؟ ثق في نفسك. الناس بتحب الانسان اللي بيكون واثق في نفسه، اللي مرتاح في تصرفاته حتى لو مش كامل، اللي على طبيعته يعني. اهتم بطريقة كلامك، الصوت الواضح والمميز بيشد الانتباه. اتكلم بثقة وهدوء، مش لازم تكون أسرع واحد بيرد. الكلام الصح في الوقت الصح هو اللي بيفرق. اسمع كويس، الكاريزما مش بس إنك تكون بتعرف تتكلم كويس، لكن لازم تكون مستمع شاطر. اسمع الناس بصدق عشان تبقى مهتم فعلا باللي بيقولوه، ساعتها الناس هتكون حواليك. البادي لانجوج مهم جدا. اقف بشكل مستقيم، افتح كتفك، بص للي بيتكلموا، وضيف عليهم ابتسامة بسيطة تقدر تكسر أي حواجز وتفتح قلوب اللي حواليك. طور حس الفكاهة عندك، مش لازم يعني تطلع كوميديان، لكن إضافة لمسة خفة دم خفيفة كده هتخلي الناس تحبك أكتر. الناس بتحب اللي بيضحكهم بس من غير ما يكون مبتذل، فعشان كده خليك على طبيعتك. الكاريزما الحقيقية بتظهر لما تكون على طبيعتك. ما تقلدش حد، كل واحد فينا عنده بصمته الخاصة اللي هي شخصيته، معلكش بس غير إنك تدور عليها، عشان اكتشافها هو اللي هيخليك مميز. ساعد الناس. الشخص الكاريزما هو اللي الناس بتحس انه موجود عشان يدعمهم، يساعدهم، يلهمهم. دايما اعرض مساعدة من غير ما تستنى مقابل. خليك ايجابي. الطاقة الايجابية معدية، لما تنشر تفاؤل الناس هتحب تكون حواليك. مش لازم تكون مدير علشان تبقى قائد. اظهر قراراتك، خلي الناس تحبك، خلي الناس تثق فيك، فساعتها الناس هتاخد بكلامك. اهتم بمظهرك لكن مش بشكل مبالغ فيه. خليك نظيف، خليك بسيط. أهم حاجة تكون أنت مرتاح، والراحة دي هتظهر في تصرفاتك مع الناس. وعشان كده الكاريزما مش مجرد سحر خفي، دي مجموعة مهارات بتظهر لما أنت تكون أفضل نسخة من نفسك. فاشتغل على نفسك، طور نفسك، وده اللي هنساعدك تعمله علشان العالم يعرف ياخد باله منك. وبكده أكون عرفتك إن